السلام عليكم. رسميا هكذا تتم دراسة ملفات المسجلين في عدل 3 2024. إذا اليوم راح ندير لكم الفيديو نهضر معكم يعني بالدارجة هكا باه تفهموني، باش جميع الناس يعني تفهمني. اذا الناس اللي رايحين يقساوهم ما عندهمش قانونيا، ما عندهمش الحق في السكن عدل. اذا هما اللي كانوا ولا راهم يدوا منحة البطالة مقصي، اللي مازال يقرا في الجامعة مقصي، اللي ما عندوش l'assurance ولا ما دارش عليها العام مقصي، اللي عنده دار باسمه ولا كانت عنده مقصي، اللي ماشي خدام صح، يعني ما عندوش بيان تاع خدمه، ماشي خدام صح مقصي، اللي يخلص اقل من 24 100 دينار جزائري مقصي، يعني 2,4 مليون في الشهر، اللي يخلص فوق 11 مليون 800 مقصي، اللي مرته عندها سكن مقصي. بالتوفيق للجميع.